السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخبار حضراتكم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنتعلم درس خفيف جدا، وهو إزاي إن أنت لو عندك صورة 2D عايز تحولها ل 3D. طبعا في ناس عندنا يعني ما شاء الله مهندسين وفنانين يعني بيحبوا إن هم دايما يبقى في مثلا مش شرط صورة مثلا عليها كلام، ممكن يبقى فيها عليها كلام، ممكن تبقى خريطة معينة لشكل ما وهو عاوز يعمل لها مثلا شكل 3D بحيث ان هو يعمل من وراها اضاءه او شيء من هذا القبيل. تمام. فبناء عليه بيقول لك يعني انا عايز الصوره دي احولها 3D، يا لو اقدر ادخلها على الماكس واقدر ان انا احولها ل 3D بحيث ان انا اتعامل معاها واحط من وراها هيدن لايت واتعامل معاها. فالكلام ده بيبقى بمنتهى السهوله عن طريق الفوتوشوب. بنعمل حاجه بسيطه جدا عن طريق الفوتوشوب، وهي ان مثلا لو عندنا صوره زي كده، جبنا صوره من على النت وليكن مثلا حاجه زي كده. تمام. بنروح والله عند الباسل بتاع الصوره ديت، وبنيجي نقول له والله مبدئيا كده او قبل ما نروح للباسل عفوا بنقول له والله فلتر هنا كلر رينج، فين سيلكت كلر رينج من هنا، ونيجي نقول له والله تمام سيلكت اوكي. فهو هنا بيسلكت لي الكلام ده عن اللي قبل بقى، او عن يعني بيفصل لي الابيض عن الاسود او بيسلكت الابيض عن الاسود. طبعا شرط ان لازم تكون الصوره ابيض في اسود. تمام. لو مش ابيض في اسود او الوان تقدر انت تحولها ابيض واسود بالفوتوشوب. تمام كده تمام جدا. طيب، وهنمسك الباسل ونقول والله ميك وورك باث. تمام. نخلي الاثنين ديت نخليها مثلا 2 و2 وكأن ليها سمك يعني. تمام كده. انت لو جيت بقى لاحظت تمام او يبقى فيها سمك، بدأ يبقى فيها سمك. تمام كده اهو تمام جدا. طيب، هنيجي نقول له والله ماشي. بعد ما عملت كده هتقوم جاي داخل مصدرها عامل اكسبورت از، وتعمل مثلا او اكسبورت باث تو الستريتور. تمام كده، كانك بتيجي تقول له والله باث تو الستريتور. تمام اهو ورك باث. تمام ماشي اوكي. وتيجي تقول له والله اي. تمام. وتيجي تقول له ماشي اوكي، احطها لي هنا. تمام. خلاص هو كده حفظها المفروض يعني. تمام اهي. هنفتح بقى فايل الماكس، معانا اهو فايل الماكس. تمام. ونقول له والله دخل لي الكلام ده هنا اهو من فوق مثلا بهذا الشكل. تمام. طبعا اللي انت عايز تشيله هتشيله، اللي انت عاوز تحطه توصله. تمام. ازاي؟ مثلا والله الحته دي كلها داخله على ان هي مثلا سبلاين، دخلت على ان هي سبلاين اهي. تمام. هتقوم جاي ماسك السيجمنت. تمام. تيجي تقول له والله اهي انا عايز اشيل الكلام ده كله. تمام. بحيث ان انا اقول له والله اديني ديليت. تمام. اقوم جاي ماسك كده بقى كل الكلام ده اقول له اتاتشمنت. تمام كده اهوت، واقول له تمام اتاتش، وتحاول توصل الحاجات اللي ما بين مثلا دي الفيرتكس بقى هنا اهو. تمام. تمام. تحاول توصل الفيرتكس ديت، تشغل طبعا السنابر. تمام. وتقول له كونكت. تمام كده تمام جدا. يعني الحاجات اللي انت شايفها بعينك ان هي مش واصله، تقدر ان انت توصلها بنفسك. مثلا حاجه زي كده مثلا برضه. تمام كده تمام جدا. اظن كده كل الحاجات المفروض انها واصله. تمام. تيجي تقول له والله ماشي. تمام. اديني اكسترود، او تقول له اديني اكسترود الكلام ده. طبعا في حاجات معمول لها اكسترود، وفي حاجات معمول لها اكسترود، وفي حاجات مش معمول لها اكسترود. طبعا بالارتفاع اللي انت عايزه طبعا يعني. الارتفاع اللي انت عايزه. الحاجات اللي مش معمول لها اكسترود ليه؟ تمام. هنيجي مثلا نشوف الكلام ده، يبقى اكيد محتاجه ان هي
تتوصل، يعني مثلا حاجه زي كده. تمام، كونكت تاني، نيجي نقول له والله كونكت، يلا. حاجه مثلا زي دي، ايه تاني مش واصل؟ دي وصلت اهي. ايه تاني اللي مش واصل؟ دي مش واصله. طب ليه مش واصله؟ يبقى اكيد في حاجه مقطوعه، او فيها حاجه عايزه تعمل لها كونكت. تمام. تمام، مش معمول لها كونكت يبقى تعمل لها ويل. تمام كده، تمام جدا، ومنتهى منتهى البساطه. تمام كده، نقول له ويل ويل. تمام كده، اهي طلعت معانا، وكده تقريبا الشغل كله طلع معانا سليم. تمام كده، ده بمنتهى منتهى البساطه اللي في الدنيا كلها. لو حضرتك عاوز ان انت تعمل مثلا، يعني مثلا احنا لو جينا قلنا والله دلوقتي انا عايز مثلا ديت وليكن بهذا الشكل. تمام، واعمل من وراها لايت. دلوقتي مثلا انا عايز اعمل من وراها لايت. خد. تمام، طبعا اصغر دي خالص بقدر الامكان. تمام، واقول له والله اديني هنا فيري، عفوا اديني هنا فيري لايت، واقول له مش. تمام كده، اقول له هنا اوبشن مش لايت، مش. تمام كده، جدا جدا جدا. بس طبعا هنا دي اتغيرت، انت ممكن انت بقى توصلها. مثلا ممكن تيجي تقول له بهذا الشكل، يعني كده تقريبا. تمام كده، بهذا الشكل. وتيجي تقول له والله يعني مثلا موجودين شيء. تمام، ونيجي نقول له والله رندر لي مثلا الصورة بهذا الشكل، ونشوف آخرتها مثلا مع الصورة ديت، يعني عشان خاطر إن إحنا حولناها بقى من 2D ل 3D. خلي مثلا وليكن 3500. نجرب بس نوع من أنواع التجارب. الرندر أهي ظهرت طبيعي جدا، وراها إضاءة وشكلها جميل جدا. طبعا ده لو أنت بقى عامل بقى شغل وكلام زي كده هتبان، يعني هتبان معاك. بس هي الشاهد إن أنت، وسهل طبعا إن أنت تديها ماتيريال. يعني مثلا ممكن تاخد تقول له والله أهي هديها الماتيريال دي مثلا. تمام، شوف بقى شكلها هنا هيطلع شكلها عامل إزاي. تمام، بهذا الشكل مثلا. فهمتني؟ تمام، وده كان الدرس ببساطة شديدة جدا. تمام، إن شاء الله يا رب أكون فدت حضراتكم، وإن شاء الله استنونا بقى في دروس جاية. وبرضه اقترحوا عليا في الدروس إيه اللي حضراتكم حابين انتوا يعني تستفيدوا منه أكتر. وشكرا جزيلا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.